أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ففزع من في السماوات ومن في الأرض. سبحان الله سبحان الله. ومن في الأرض إلا من شاء سبحان الله سبحان الله. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا. سبحان الله. إن في ذلك لآيات لقوم سبحان الله. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. سبحان الله سبحان الله. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه
سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. سبحان الله. اللهم زد فزد. سبحان الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل سبحان الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق